أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. أود هذه الليلة أن أتحدث عن ثورات الخوارج وحركات الخوارج الممتدة من سنة 60 أو 61 للهجرة إلى سنة 114 للهجرة. واخترت هذا الوقت، هذه الفترة الزمنية، باعتبار أنها يعني الفترة الممتدة من فاجعة كربلاء إلى وفاة الإمام الباقر عليه السلام. هذه الفترة هي من أهم الفترات اللي حصلت فيها ثورات وحركات حراكات للخوارج. ولكن قبل أن أبدأ، قبل قليل سألني أحد الإخوة بأن شنو تكليفنا تجاه بعض الشخصيات، يعني هل مثل المختار أو محمد الحنفية أو غيره نتولاهم نتبرأ منهم شنو؟ في الحقيقة مو واجب علينا لا نتولاهم ولا نتبرأ منهم، يعني نتوقف. يعني احنا واجبنا ان نتولى ائمه اهل البيت سلام الله عليهم، بعد الله سبحانه وتعالى والرسول ائمه اهل البيت سلام الله عليهم، نتولى من والاهم ونتبرأ من اعدائهم. الان فلان وفلان شنو موقفهم في التاريخ؟ في نهايه المطاف المعلومات قد ما تكون واصلتنا كافيه كامله، الصوره قد ما تكون يعني تامه بحيث يستطيع الانسان يصدر احكام يعني. فهذه الشخصيات اللي هي بشكل عام تعتبر مستقيمة، ولكن هل هي على الدرجة النموذجية من الاستقامة؟ مو معلوم، ما ندري. فالكلام هذا لا ينطبق فقط على المختار الثقفي أو محمد الحنفية، حتى على عبد الله بن عباس أو عبد الله بن جعفر أو غيرهم من الشخصيات الهاشمية أو غير الهاشمية حتى. فإذا لابد أن نعود أنفسنا بأن طالما ما عندنا معلومات كافية عن شخصية معينة ما في داعي نتخذ موقف سلبي أو إيجابي منها، نتوقف في الحكم عليها. وما في داعي أن الإنسان يتحمل مسؤولية شرعية بحيث أن في المنتديات في المجالس في كذا يدافع عنها ويستميت في الدفاع عنها، أو يتهجم عليها ويحاول يهتكها ويقلل من شأنها، لأن راح يحاسب، هني راح يحاسب أمام الله سبحانه وتعالى. يعني إذا دافع عنها بشكل ما كان فلان يستحق الدفاع عنه، راح تتحاسب أنت. وإذا هتكته لا سمح الله وقللت من شأنه أيضا راح تتحاسب إذا كان هو ما يستحق الشيء هذا. فليش يعني الإنسان هو في غنى عن أن يورط نفسه في مثل هذه الأمور. طيب دعونا نبدأ في موضوع اليوم. الإنسان يتحمل مسؤولية شرعية بحيث أن في المنتديات في المجالس في كذا يدافع عنها ويستميت في الدفاع عنها، أو يتهجم عليها ويحاول يهتكها ويقلل من شأنها، لأن راح يحاسب، هني راح يحاسب أمام الله سبحانه وتعالى. يعني إذا دافع عنها بشكل ما كان فلان يستحق الدفاع عنه، راح تتحاسب أنت. وإذا هتكته لا سمح الله وقللت من شأنه أيضا راح تتحاسب إذا كان هو ما يستحق الشيء هذا. فليش يعني الإنسان هو في غنى عن أن يورط نفسه في مثل هذه الأمور. طيب دعونا نبدأ في موضوع اليوم اللي هو الخوارج. الخوارج كما تعلمون هم الذين، عليكم السلام ورحمة الله، هم الذين خرجوا على أمير المؤمنين سلام الله عليه وحاربوه وحاربهم في النهروان سنة 38 للهجرة، بعدما حاربوا معه في صفين سنة 37 للهجرة، واستحلوا دماء المسلمين. وقد ألحق بهم من أكره عليا سلام الله عليه على وقف حرب صفين، ثم رفض نتيجة التحكيم وطالبه بمواصلة الحرب ضد معاوية ولو لم يحارب أمير المؤمنين عليه السلام. فكان هواه مع أهل النهروان، وهؤلاء ليسوا بقلة، إن هناك جمهرة كان هواها مع أهل النهروان، هواها مع الخوارج، ولكن لم ترفع السيف أمام علي سلام الله عليه. فنحن مجازا نقول عنهم خوارج، وإلا الخارجي حقيقة هو من سل سيفه في وجه أمير المؤمنين سلام الله عليه. وكان قد نجا من معركة النهروان قلة قليلة جدا من الخوارج،
وعندما قتلوا قال له أصحابه، قالوا لعلي سلام الله عليه: يا أمير المؤمنين هلك القوم بأجمعهم. فماذا أجاب أمير المؤمنين كما جاء في نهج البلاغة؟ قال: كلا والله إنهم نطف في أصلاب الرجال وقرارات النساء، كلما نجم منهم، نجم يعني ظهر، كلما نجم منهم قرن قطع حتى يكون آخرهم لصوصا سلابين. يعني واضح جدا شخصيات فوضوية تفسد في الأرض. وأيضا قال سلام الله عليه كما جاء في نهج البلاغة: أيها الناس فإني فقأت عين الفتنة. فقأت يعني قلعت عين الفتنة، ولم يكن ليجترئ عليها أحد غيري بعد أن ماج غيهبها، يعني بعد أن امتدت ظلمتها فترة طويلة، واشتد كلبها، اشتد شرها وأذاها. الكلب من مرض ليصيب الكلاب، حيث إذا عض الإنسان يعني يصاب مثلا بالمرض أو الجنون أو الموت أو شيء من هذا القبيل، يسمونه كلب. فالسعار أحسنت. فاسألوني قبل أن تفقدوني، فوالذي نفسي بيده لا تسألوني عن شيء فيما بينكم وبين الساعة، ولا عن فئة تهدي 100 وتضل 100 إلا أنبأتكم بناعقها، يعني القائد، الناعق الداعي إليها، وقائدها وسائقها ومناخ ركابها ومحط رحالها، ومن يقتل من أهلها قتلا ومن يموت منهم موتا. وأمير المؤمنين سلام الله عليه أوصى في آخر حياته كما جاء في نهج البلاغة: لا تقاتلوا الخوارج بعدي، لا تقاتلوا الخوارج بعدي، فليس من طلب الحق فأخطأه كمن طلب الباطل فأدركه. يعني أنتم عندكم الآن أولويات، الأولوية لقتال من؟ لقتال من طلب الباطل فأدركه. من الذي طلب الباطل فأدركه؟ أهل الشام. أما هؤلاء فقد طلبوا الحق فأخطأه. بعدما عقد الإمام الحسن سلام الله عليه الصلح مع معاوية سنة 41 للهجرة، معاوية دعا الإمام الحسن سلام الله عليه لإعانته على حرب الخوارج، فرفض الإمام الحسن عليه السلام، رفض ذلك، وانسحب هو وكل بني هاشم من العراق إلى المدينة. هؤلاء الخوارج انشعبوا إلى فرق متعددة وانحلوا إلى اتجاهات مختلفة، منهم من انعزل وتفرغ للعبادة وطلب العلم مثل أبو هلال مرداس ابن أدية، راح نتحدث عنه بعد قليل، ومنهم من ذاب في السلطة الأموية وصار من قادة قتلة الحسين عليه السلام، مثل شبث ابن ربعي وشمر بن ذي الجوشن، لأنه بالأساس لم يكن شيعيا حتى بالمعنى الاجتماعي، وإنما كان شيعة للسلطة أيا كانت. ومنهم من كان ضمن الجيش الذي قاتل الحسين عليه السلام في كربلاء. على سبيل المثال روى السيد ابن طاووس عن حميد بن مسلم قال: رأيت امرأة من بني بكر بن وائل كانت مع زوجها في أصحاب عمر بن سعد، فلما رأت، هذا وين؟ على أرض كربلاء، كانوا وين؟ مع جيش عمر بن سعد. فلما رأت القوم اقتحموا على نساء الحسين عليه السلام فسطاطهن وهم يسلبوهن، أخذت سيفا وأقبلت نحو الفسطاط وقالت: يا آل بكر بن وائل أتسلب بنات رسول الله؟ لا حكم إلا لله. شوف هذا الشعار، لا حكم إلا لله، ما يقولون إلا الخوارج، هذا شعارهم أصلا، هذا رفعوه. ولذا أمير المؤمنين لما رفعوا هذا الشعار في صفين شنو قال؟ كلمة حق يراد بها باطل. هذا شعار الخوارج. فهي لما ترفع هذا الشعار
هي في الحقيقة تصرح عن هويتها. أتسلب بنات رسول الله؟ لا حكم إلا لله، يا لثارات رسول الله. فأخذها زوجها فردها إلى رحله. إذن في ناس منهم عندهم ضمائر، يعني مو كلهم نرميهم بسهم واحد كلهم كذا، لا، هم على درجات، أنماط مختلفة من التفكير. ولكن واضح جدا أن هناك شبهة معينة يعني ظهرت في أذهانهم واستحكمت وجعلتهم يأخذوا مسافة عن علي سلام الله عليه. الآن إلى أي درجة أخذوا مسافة وابتعدوا عن علي؟ بقدر ابتعادهم عن علي شوف أنهم قد ضلوا وابتعدوا وأخذوا مسارا خطيرا منحرفا. إذن كلمة الخوارج أو خارجي أطلقت أساسا على من خرج على أمير المؤمنين سلام الله عليه بعد حرب صفين وحاربه. لكن هذه نقطة جدا مهمة، هذا الوصم استخدم لاحقا لتنفير الناس من كثير من أصحاب الثورات، فكان أن استخدم لوصم الحسين عليه السلام وأصحابه. أعطيك مثال، عبيد الله بن زياد عندما جيء بهانئ بن عروة عنده ماذا قال له؟ أحروري سائر اليوم. أحروري يعني خارجي من الحرورية، ذولا لأن التجأوا إلى منطقة حروراء خارج الكوفة وانعزلوا عن أمير المؤمنين، معروفين الخوارج الحرورية. فلما يقول له أحروري سائر اليوم يعني أنت صاير لي خارجي من الخوارج. كذلك وصم بعض الأشخاص بأنهم من الخوارج ظلما رغم وجود جماعات من الخوارج كانت تتحدى فعلا السلطة الأموية، فاختلطت الأوراق. يعني هذا يشبه، يذكرنا هذا بمسألة الردة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله لما يقولون في حروب ردة. طيب في حروب ردة فعلا، في مرتدين كثر مثل مسيلمة الكذاب وأسود العنسي وكذا معروفين، ولكن أيضا كان في معارضين للسلطة مو مرتدين ولكن محبين لعلي سلام الله عليه مثل مالك بن نويرة، فقيل بأنهم مرتدين. ويقال بأن أم محمد بن الحنفية من هؤلاء، يقال هكذا بأنها من طرف من كان يحب عليا سلام الله عليه ولكن صنفوا ضمن المرتدين. هكذا مصطلح الخوارج مع الأسف أسيء استخدامه كثيرا من السلطة الأموية. مع ذلك يمكن تصنيف المظلومين ممن يستحق أن يطلق عليه هذا اللقب بمعيار، في تقدير هذا المعيار منصف، وهو استخدام العنف ابتداء بحق الناس والمسلمين. فأي جماعة تسمح لنفسها بأن تستخدم العنف ابتداء مع الناس وتستحل دماءهم وتستبيح أموالهم فمن حقنا أن نصنفهم بأنهم خوارج ومفسدين في الأرض، بخلاف الجماعات التي آثرت بخلاف الجماعات التي آثرت القعود وإن اختلفت حتى مع أمير المؤمنين سلام الله عليه، لكنها لم تشهر السيف على الخليفة الشرعي. خليفة شرعي إما بنص إلهي كما نؤمن علي سلام الله عليه هكذا، أو على الأقل بشورى أهل الحل والعقد. وبعد علي سلام الله عليه بعد الخلفاء لا نستطيع أن نقول بأن هناك شورى أهل الحل والعقد، يعني مع مجيء يزيد ما بعد يزيد بعد خلاص هي القضية صارت وراثية بشكل كامل، بعد مو بس ما في نص إلهي، حتى بعد ما عاد يعني يعول على شورى أهل الحل والعقد الذي ارتضاه بعض المسلمين بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله في سقيفة بني ساعدة. طيب دعونا نرى البداية من حركة أبي هلال مرداس اللي هي صارت بين 60 و 61 للهجرة، يعني في نفس السنة التي خرج فيها الحسين عليه السلام، في نفس السنة. القائد هو أبو بلال مرداس ابن حدير أو ابن أدية أمه، مثل ما يقول محمد بن الحنفية
بن أدية التميمي كان يحارب مع أمير المؤمنين سلام الله عليه في صفين، ثم صار من الحرورية وهو من القلة القليلة الذين نجوا في معركة النهروان، ثم صار من أبرأ الهادئين القعوديين في البصرة، يعني ما كان يشهر السيف. سبب خروجه اضطهاد عبيد الله بن زياد والي البصرة للخوارج. إذن الأذى اللي شافوه الناس من عبيد الله بن زياد في الكوفة شافوه قبل ذلك أهل البصرة من عبيد الله بن زياد. طيب، جغرافية حركة أبو هلال مرداس من البصرة إلى الأهواز، هاي منطقة حركته. النتيجة مثل ما راح نشوف، هزم أبو هلال مرداس هزم جيشين أمويين صغيرين، ثم قتل مع أصحابه، كان عددهم من 40 إلى 70 شخص تقريبا، في معركة عام 61 للهجرة، يعني في نفس سنة شهادة الحسين عليه السلام، على يد جيش عباد بن المنذر أو عباد بن علقمة. هذه الحركة اللي راح نتكلم عنها شوية بقدر بسيط من التفصيل، هي التي أشعلت نيران حركات الخوارج بعد ذلك، وصارت في حركات مسلحة لها أول ما لها آخر، صار يصعب السيطرة عليها. شلون لما نقول بأن فاجعة كربلاء أدت إلى ثورة التوابين وثورة المختار وبعدين ثورة المدينة مثلا، هذا نفس الشيء. هاي ثورة أو حركة أبي هلال مرداس ابن أدية أشعلت ثورات الخوارج. شنو التفصيل؟ طبعا مسار حياة أبي هلال مرداس تغير بعد تولية عبيد الله بن زياد ولاية البصرة من قبل معاوية بن أبي سفيان ثم ابنه يزيد. تتبع ابن زياد الخوارج بالقتل والسجن والتعذيب الشديد، ولذا عندما واجه الإمام الحسين سلام الله عليه حاول أن يضع ويصنف حركة الإمام الحسين ضمن حركات الخوارج. هاي نقطة ترى جدا مهمة، لابد أن ندرك بأن السلطة الأموية المتمثلة بعبيد الله بن زياد في الكوفة حاولت أن تصور نهضة الإمام الحسين سلام الله عليه على أنها جزء من ثورات الخوارج. ولذا تشوفون مثلا أن عمر بن سعد بالأساس هو مو مفروض كان يكون هو قائد جيش اللي يقاتل الحسين عليه السلام، هو بالأساس كانت مهمته يذهب إلى إيران منطقة دستبة، هناك في ثورة أيضا لبعض الانفصاليين بعض الخوارج لا أدري في منطقة دستبة ومع 4000 شخص، وعلى وشك أنه يروح، وقال لعبيد الله بن زياد تروح تخلصني من هؤلاء وتفضل هذه ولاية الري. بعدين لما وصل خبر أن الحسين عليه السلام في الطريق هني استدعاه عبيد الله بن زياد، استدعى عمر بن سعد قال له أنا كنت قايل لك كذا، أنا تراجعت، الآن أبيك في أولوية ملحة أكثر، أبيك تروح تقاتل الحسين عليه السلام، تكون أنت قائد الجيش، وبعد ما تخلص تروح حق هالجماعة في دستبة وتروح تتوكل على الله تستلم ولاية الري. حاول يتملص، قال يعني في غيري أكفأ مني أفضل مني كذا، قال لا ما في مشكلة ولا يهمك، بس عطني عاد كتاب ولاية الري، بعد مالك ولاية الري. هني بعد قام بيتقلب عمر بن سعد، أترك ملك الري والري ومنيتي أم أرجع مأثوما بقتل حسيني، فقرر أن يقاتل الحسين عليه السلام. وبعد ما يقاتل الحسين ويخلص وين يروح إلى دستبة حتى يعالج هذه الثورات ويستلم ملك الري. طيب، بس هذا عبيد الله بن زياد في البصرة سوى شيء مستفز جدا، سجن امرأة من الخوارج وقطع يدها ورجلها، فغضب أبو بلال من هذا التنكيل بالنساء والعباد وأعلن خروجه، يقول أنا أطلع من البصرة، ما راح أرفع السيف على أحد، بس أنا ومجموعة من العباد بعد ما نتحمل نظل في البصرة. شوف أنت حتى هالمقدار ما كان يقبل فيه عبيد الله بن زياد، فخرج حسب هو يرى أبو بلال مرداس هربا بالدين وليس رغبة في الملك ولا حتى يرفع السيف على أحد. فخرج من البصرة في جماعة قليلة من أصحابه الزهاد، قيل كانوا 30 رجلا وقيل 40. توجه أبو هلال وأصحابه نحو منطقة آسك،
هذه آسك هي مكان بين الأهواز وفارس، بين الأهواز وفارس، هي قريبة من بهبهان تقريبا. أرسل إليهم عبيد الله بن زياد جيشا بقيادة أسلم بن زرع الكلابي. هذا أيضا شلون عمر بن سعد كان يكافئ إذا أنت خلصت لك ملك الري، هذا أسلم بن زرعة نفس الشيء، قال له تخلصني من بلال بن مرداس وتكافئ بولاية خراسان. وفعلا صار هو والي خراسان بعد ما قتل، يعني بعد ما يعني ذهب لقتال أبو بلال مرداس. فذهب أسلم بن زرع الكلابي بجيش يضم قرابة 2000 من الجند. صار هناك مفاوضات، التقى الجمعان، طلب أبو بلال من أسلم بن زرعة أن يتركوهم لحالهم، مثل ما طلب الإمام الحسين، اتركوني لحالي، مؤكدا أنهم لا يريدون إخافة آمن ولا جباية مال، بل يريدون العبادة والفرار من ظلم ابن زياد. لكن أسلم رفض إلا أن يستأسروا أو يقاتلوا. شوف نفس الأسلوب في التعامل، أن الدعي يبدأ الدعي قد ركز بين اثنتين. فصار هناك معركة أولى، رغم قلة عدد أصحاب أبي بلال، كانوا 40 شخص تقريبا ضد 2000، إلا أنهم هزموا جيش أسلم بن زرعة بشجاعتهم المستميتة وولوهم الأدبار. ليش؟ لأن كان في نوع من التكافؤ، يعني 40 في قبال 2000، مو مع الإمام الحسين سلام الله عليه 70 في قبال 30,000، وايد فرق. في ذلك قال الشعراء تعبيرا عن الدهشة: أألفا مؤمن فيما زعمتم ويقتلهم بآسك 40. بعد ذلك حصلت معركة حاسمة ومقتلة، أرسل ابن زياد جيشا آخر كبير يقدر عدد ب4000. شوف حتى هذه الأعداد ترى لا شيء بالنسبة لمن قاتل الحسين عليه السلام، صح ولا لا؟ 2000 و4000 شنو بالنسبة ل 30,000؟ لأنه يعرف عبيد الله بن زياد أن الحسين شيء آخر. فالجيش هذا اللي يقدر ب4000 بقيادة عباد بن الأخضر التميمي حاصر الجيش، هذا الجيش أصحاب أبي بلال في يوم جمعة وقيل يوم عيد. وعندما شوف الخسة والنذالة، وعندما حان وقت الصلاة طلب أبو بلال من عباد بن الأخضر هدنة قصيرة لأداء الصلاة، فوافق عباد. بينما كان أبو بلال وأصحابه ركوعا وسجودا بين يدي الله، نكث عباد بن الأخضر عهده وهجم الجند عليهم وهم يصلون فقتلوهم جميعا عن آخرهم. وكان ذلك في سنة 61 للهجرة، في نفس سنة فاجعة كربلاء. هذه الجريمة، طريقة مقتل أبي بلال مرداس، أحدثت صدمة كبيرة في البصرة، حتى أن بعض من لم يكن يرى رأي الخوارج استبشع الغدر به وبأصحابه العباد. وكان مقتله سببا رئيسيا في اشتعال ثورات الخوارج اللاحقة بشكل أكثر عنفا. صار في عنف دموي من الخوارج. شعر الخوارج أن الخروج السلمي أو المهادنة مع بني أمية لا تنفع، فانتقم الخوارج لاحقا من عباد بن الأخضر وقتلوه. شوف سلوك يشبه كثيرا سلوك المختار الثقفي، بنفس القناعة بأن هذول ما ينفع معهم إلا سفك الدماء بلا حساب. ومثل ما المختار تتبع قتلة الحسين، أيضا بعض الخوارج تتبعوا هذا عباد بن الأخضر اللي سوى هالجريمة. طبعا أبو بلال مرداس له مكانة كبيرة عند الخوارج بمختلف توجهاتهم، سواء كانوا متطرفين دمويين أو معتدلين مثل الإباضية. فهو يعتبر من المبجلين حتى عند إخواننا الإباضية. طبعا فيما يتعلق بالإباضية راح نتكلم عنهم بعد قليل إن شاء الله بقدر من التفصيل. تعرفون بأنهم موجودين في عمان وفي شمال أفريقيا، ولهم مواقف مشرفة من قضية فلسطين. مفتيهم الشيخ الخليلي له مواقف مشرفة، ولا نريد أن لا سمح الله نسيء إليهم، وهم يتألمون من لما نقول أنهم خوارج ونحطهم يعني في خانة واحدة مع الأزارقة اللي راح نشوف دول الأزارقة الدمويين وغيرهم.
ولكن يعني في نهاية المطاف كل هذه التوجهات هي تحترم جدا وتجل أبو بلال مرداس، يعتبرونه رمزا للعدالة والزهد والجهاد، ويمثل فكرهم المعتدل في رفض استباحة دماء المسلمين وتجنب الغلو. طيب بعد ذلك مثل ما قلنا شفنا راح يصير في انفلات عند الخوارج. بعد مقتل أبي هلال تحولت الخوارج إلى حركات متطرفة وفرق متعددة، أبرزها وأخطرها الأزارقة. قائدهم اسمه نافع بن الأزرق، ولهذا السبب سموهم الأزارقة. نافع بن الأزرق هذا توفي سنة 65 للهجرة. حركته أيضا وين كانت؟ بين الأهواز وفارس وكرمان. طبعا أنا ليش أقول هالأماكن؟ حتى تعرفون الجغرافيا حركة الخوارج، من إيران إلى جنوب العراق إلى شمال الجزيرة العربية، خصوصا شمال شرق الجزيرة العربية، من البصرة إلى يعني هاي المناطق هذه تقريبا مكان جغرافية الخوارج. قاتلهم من تصدى للأزارقة؟ المهلب بن أبي صفرة، القائد الأموي الشهير من طرف عبد الملك بن مروان. في النهاية قتل نافع بن الأزرق، واستمر أتباعه حتى قضى عليهم المهلب بن أبي صفرة. عندنا أيضا فرقة أخرى أيضا تعتبر من الفرق المتطرفة، يسمونهم النجدية. قائدهم اسمه نجدة بن عامر الحنفي. هاي حركته وين؟ في اليمامة، وسط الجزيرة العربية والبحرين. إذن من عند منطقة الرياض، البحرين، هذه أيضا كان فيها مجاميع من الخوارج. نتحدث عن بعد فاجعة كربلاء بسنوات معدودة ترى. سيطروا على مناطق واسعة لفترة، ثم قتل نجدة عام 72 للهجرة، يعني قبل مقتل عبد الله بن الزبير راح نتكلم عنه بسنة واحدة. في نفس الفترة تقريبا اللي قاعد يقتل مصعب بن الزبير في الكوفة، قتله من؟ عبد الملك بن مروان. أيضا ظهرت حركات أخرى للخوارج مثل شبيب بن يزيد الشيباني بين حوالي 76 و 78 للهجرة، ثار في العراق والجزيرة وهزم عدة جيوش أموية، ثم مات غرقا في نهر الدجيل عند ملاحقة الحجاج الثقفي له. عندنا أيضا فرقة البهيسية بقيادة أبي بهيس هيصم بن جابر، وأيضا لاحقه الحجاج بن يوسف الثقفي. عندنا الصفرية بقيادة زيد بن الأصفر، وحركات صغيرة أخرى في البصرة والكوفة وفارس. عموما ما يعني أريد أن أبينه أن القادة الأمويين الذين قاتلوا الخوارج 3 شخصيات معروفة: عبيد الله بن زياد لعنه الله، والمهلب بن أبي صفرة، والحجاج بن يوسف الثقفي. هذه هي السيوف الضاربة لبني أمية في قتال الخوارج. استمرت هذه الثورات إلى سنة 114 في زمن هشام بن عبد الملك. استمرت بشكل متقطع، لكنها أصبحت أضعف تدريجيا، وظهرت الإباضية بوصفها فرقة معتدلة نسبيا بقيادة جابر بن زيد، الذين فضلوا الكتمان والسرية والقعود أحيانا. فهنا لابد أن نقف شوية، يعني نعطي خلاصة قبل أن أتحدث عن عبد الله بن إباض الذي تنسب إليه الإباضية. إذن عرفنا الجغرافيا الرئيسية لحركات الخوارج البصرة، هذا مركزهم الرئيسي. بعدين توسعوا إلى الأهواز وفارس واليمامة والجزيرة. بدأت هادئة مع أبي هلال مرداس، ثم تحولت إلى ثورات مسلحة متطرفة، ثم بدأ الانحسار تدريجيا في زمن هشام بن عبد الملك. هذه الثورات لم تنتهي تماما، لكن ضعفت مع يعني وفاة الإمام الباقر عليه السلام، تقريبا خلاص انتهت. ولذا راح نشوف مثلا في زمن الإمام الصادق لأول مرة الإمام الصادق يعرف الناس بمكان قبر أمير المؤمنين سلام الله عليه. شوف ليش؟ لسببين: لأن في زمن الإمام الصادق رقم 1 سقطت الدولة الأموية، رقم 2 تقريبا انحسرت حركات الخوارج، وهم الطرفين اللي كان ممكن ينبشون قبر أمير المؤمنين لو عرفوا مكانه. واضح شلون؟
إذا سبب إخفاء قبر أمير المؤمنين سلام الله عليه طول هالسنوات، طيلة هالسنوات من لما دفن إلى زمن الإمام الصادق، هو خوفا من الأمويين والخوارج. فقلنا احنا مع وفاة الإمام الباقر عليه السلام انحسرت جدا حركات الخوارج، وراح تسقط بعد سنوات معدودة الدولة الأموية، فخلاص الخطر زال. فهنا الإمام الصادق عليه السلام أعلن للناس عن مكان قبر أمير المؤمنين سلام الله عليه. وشوي شوي تحولوا من تبقى من هؤلاء، تحولوا إلى فرق هادئة معتدلة تؤمن بالقعود، ومثل الإباضية التي بقيت حتى اليوم في عمان وشمال أفريقيا. دعوني أتوقف قليلا عند عبد الله بن إباض. عبد الله بن إباض التميمي إحدى الشخصيات التاريخية والسياسية البارزة في القرن الأول الهجري، ترجع شهرته إلى نسبة المذهب الإباضي إليه، على الرغم من أن المؤرخين والمحققين بمن فيهم علماء الإباضية أنفسهم يجمعون على أن الدور الفقهي والتنظيمي الأكبر للمذهب كان للمفتي والتابعي جابر بن زيد البصري، اللي هو تلميذ عبد الله بن عباس. وعبد الله بن إباض وجابر كلاهما ليست لهما ترجمة في كتبنا الرجالية. يعني لما تبحث في كتبنا الرجالية ما عندنا كلام عن عبد الله بن إباض، ما عندنا تفاصيل عن الرجل، كذلك ما عندنا تفاصيل عن جابر بن زيد اللي هو من التابعين. يعني اسمه عبد الله بن إباض بن مري السعدي التميمي، ينتمي إلى قبيلة بني تميم العربية الشهيرة. أيضا ما نعرف بالضبط سنة ولادته نظرا لطبيعة التدوين في ذلك الوقت، ولكن نعرف أنه ولد في البصرة أو انتقل إلى البصرة، يعني نشأ وترعرع في البصرة في منتصف القرن الأول الهجري، وعاش وترعرع في البصرة التي كانت تموج بالتيارات الفكرية والسياسية، فكان في حياته معاصرا للإمام زين العابدين عليه السلام. يعني الإباضية، لما نقول إباضية نقصد عبد الله بن إباض، منسوب لعبد الله بن إباض الذي كان معاصرا للإمام زين العابدين سلام الله عليه، ولذا يرجح أنه كان من جيل الإمام علي بن الحسين زين العابدين، وتوفي قبل وفاته عليه السلام بسنوات قلائل. يعني عبد الله بن إباض توفي قبل زين العابدين بسنوات قلائل. درس في البصرة وعاصر عددا من الصحابة والتابعين الأوائل، وكان وثيق الصلة بأبي بلال مرداس، وتأثر بمسلكه المعتدل، وارتبط بالتابع جابر بن زيد. وعاش عبد الله بن إباض أكثر العصور حرجا واضطرابا في التاريخ الإسلامي، وهو العصر الأموي، وتحديدا في فترة معاوية بن أبي سفيان ثم فتنة ابن الزبير. أهم المحطات التي مهم أن نعرفها أن هؤلاء الخوارج بمن فيهم نافع بن الأزرق وحتى عبد الله بن إباض خرجوا مع مجموعة من أهل البصرة للدفاع عن مكة والكعبة في حصارها الأول ونصرة لعبد الله بن الزبير. يعني أنتم شايفين اليوم لو أحد يقول لكم ترى مثلا أمريكا جاية تبي تدمر الكعبة، بشكل طبيعي نشوف الناس بمختلف توجهاتهم، سنة وشيعة وتوجه، صح راح يدافعون عن الكعبة المشرفة، صح؟ لأنها مقدسات. هكذا فبهذا الموقف وهذه الفزعة اشترك مثلا المختار الثقفي، لأنه راح مع عبد الله بن الزبير يدافع عن الكعبة بيت الله الحرام. نفس الشيء هؤلاء، المختار الثقفي طلع من الكوفة دفاعا عن بيت الله الحرام، وهؤلاء خرجوا من البصرة دفاعا عن بيت الله الحرام. بعد ذلك بعد ما وصل خبر موت يزيد وتوقف القصف وانسحب الجيش، خلاص بعد انتهت المعركة، فبدأوا يتحاورون مع عبد الله بن الزبير، ايش رايك بعثمان؟ فبدأ يمدح عثمان عبد الله بن الزبير. ليش؟ لأن لازم يمدح عثمان، لأنه هو كان المحرك الأول والمحرض الأساسي على معركة الجمل. عبد الله بن الزبير هو حرض أباه الزبير وخاله طلحة وخالته أم المؤمنين عائشة، هو كان الرابط بينهم، فدافع عن عثمان. هما طبعا لا يطيقون عثمان، هؤلاء لا يطيقون عثمان، يعتبرون أصلا المصائب كلها بدأت مع زمن عثمان، فانشقوا عنه ورجعوا
إلى البصرة. لما رجعوا إلى البصرة هني تولاهم عبيد الله بن زياد بالسجن والملاحقة وغيره. لأن أنتم رايحين تحاربون مع منو؟ مع خصمنا عبد الله بن الزبير. رايحين تحاربون منو؟ تحاربون جيش الشام اللي أنا أنتمي إلى الشام. واضح شلون؟ فبشكل طبيعي كان ناطرهم عبيد الله بن زياد لما رجعوا من مكة إلى البصرة بدأ يلاحقهم سجن وتعذيب وغيره. فهنا خرج نافع بن الأزرق وكفروا مخالفيهم واستحلوا دماءهم، بينما رفض عبد الله بن إباض هذا الغلو وبقي في البصرة مع القائلين بالقعود، ورفض الخروج المسلح العشوائي، واعتبر المخالفين هم كفار نعمة وليسوا كفار بمعنى أن تستحل دماؤهم، ومن ثم تجوز مناكحة المسلمين وترث منهم وتحرم دماؤهم وغيره. وهذا الموقف المعتدل الذي يفترض أن يؤمن به كل المسلمين يعني تجاه بعضهم البعض. ولكن نافع بن الأزرق يعني استحل دماء المسلمين، ويشبهون يعني شلون في زمننا الدواعش وكذا هكذا يعني. هذا تقريبا يعني خلاصة ما يتعلق بعبد الله بن إباض. ويبقى هناك عندنا روايات عن أئمة أهل البيت سلام الله عليهم في التعامل مع الخوارج. أعطيكم رواية واحدة حتى استفيد من الوقت، لأني بتكلم عن عبد الله بن الزبير وإسقاط دولته. من هؤلاء ممن مال إلى الخوارج التابع الشهير عكرمة. عكرمة هو من الموالي، مولى لعبد الله بن عباس وتلميذ له، عكرمة البربري المدني. مال إلى نجدة الحروري، قلت أنا من الاتجاهات المتطرفة. روى الكليني عن أبي بصير عن أبي جعفر الباقر عليه السلام قال: كنا، أبو بصير ينقل عن الباقر يقول: كنا عنده وعنده حمران ابن أعين أخو زرارة، إذ دخل عليه مولى له، مولى لحمران، فقال له: جعلت فداك، هذا عكرمة في الموت، لأنه ساكن كان في المدينة عكرمة. فقال للإمام الباقر: ترى عكرمة قاعد ينازع. وكان الرواية تقول: وكان يرى رأي الخوارج، وكان منقطعا إلى أبي جعفر عليه السلام. أيضا كان فاتح خط مع الإمام الباقر، عنده علاقة طيبة مع الإمام الباقر. فقال لنا أبو جعفر: انظروني حتى أرجع إليكم، نطروني بخطف ريلي أروح عند عكرمة وأرجع. فقلنا: نعم. فما لبث أن رجع، يعني بسرعة راح ورجع، وقت مو متوقع بهالسرعة. فقال: أما إني لو أدركت عكرمة قبل أن تقع النفس موقعها لعلمته كلمات ينتفع بها، ولكني أدركته وقد وقعت النفس موقعها. قلت: جعلت فداك، وما ذاك الكلام؟ قال: هو والله ما أنتم عليه، فلقنوا موتاكم عند الموت شهادة أن لا إله إلا الله والولاية. أردت أن أستنقذه بأن ألقنه بالإيمان بالولاية، ولكن بعد هو راح. أيضا عندنا رواية يعني تتحدث عن حوار دار بين الإمام الباقر سلام الله عليه وعبد الله بن نافع الأزرق. أقرأ لكم إياها؟ خلنا نقراها، حلوة لأن الرواية وايد حلوة. مو نافع الأزرق، ولده عبد الله، لأن نافع الأزرق يعني كان في زمن زين العابدين. المهم، روى الكليني إن عبد الله بن نافع الأزرق كان يقول: لو أني علمت أن بين قطريها، لو أعرف أن في الأرض كلها أحدا تبلغني إليه المطايا يخصمني أن عليا قتل أهل النهروان وهو لهم غير ظالم لرحلت إليه. يعني أنا أعتقد بأن علي ظلم أهل النهروان، لو أعرف أحد عنده حجة يقنعني بأن علي لم يظلم أهل النهروان وين ما كان، لو في آخر الدنيا لرحلت إليه. فقيل له: ولا ولده ولا حتى من عياله، عيال علي سلام الله عليه؟ قال: أفي ولده عالم؟ نشوف إيش كثر في جهل حتى ذاك الوقت، في جهل. أفي ولده عالم؟ فقيل له: هذا أول جهلك،
وهل يخلون من عالم؟ دائما في كل زمن لازم يكون في عالم. بعد الحسين كان في زين العابدين، والحين في عندنا الباقر عليه السلام. قال فمن عالمهم اليوم؟ قيل محمد بن علي بن الحسين بن علي عليهم السلام. قال فرحل إليه في صناديد أصحابه حتى أتى المدينة، فاستأذن أبي جعفر عليه السلام، فاستأذن على أبي جعفر عليه السلام، فقيل له هذا عبد الله بن نافع، فقال وما يصنع بي وهو يبرأ مني ومن أبي طرفي النهار؟ ليش جاي عندي إذا هو يعني هو يبرأ مني ومن أبي طول الليل طول النهار، يعني طرفي النهار يعني نهارا وفي الغداة. فقال له أبو بصير الكوفي جعلت فداك إن هذا يزعم أنه لو علم أن بين قطريها أحدا تبلغه المطايا إليه يخصمه أن عليا عليه السلام قتل أهل النهروان وهو لهم غير ظالم لرحل إليه. فقال له أبو جعفر أتراه جاءني مناظرا يبي يناقشني يحاورني؟ قال نعم. قال يا غلام اخرج فحط رحله وقل له إذا كان الغد فأتنا، يستقبله، خليه ينزلون رحلهم، خليه يرتاح جاي من السفر، ثاني يوم إن شاء الله خليه يلتقي به. قال فلما أصبح عبد الله بن نافع غدا في صناديد أصحابه، وبعث أبو جعفر عليه السلام إلى جميع أبناء المهاجرين والأنصار فجمعهم. الإمام الباقر شاف هذه فرصة أصلا، جمع جميع أبناء المهاجرين والأنصار، ثم خرج إلى الناس في ثوبين ممغرين مصبوغين يعني، وأقبل على الناس كأنه فلقة قمر، فقال الحمد لله محيي الحيث محيث الحيث ومكيف الكيف ومؤين الأين. كلام عميق جدا الآن ما في مجال أشرحه. الحمد لله الذي لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض إلى آخر الآية، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كذا إلى أن يقول اللهم صل على محمد. الحمد لله الذي أكرمنا بنبوته واختصنا بولايته. يا معشر أبناء المهاجرين والأنصار من كانت عنده منقبة في علي بن أبي طالب عليه السلام فليقم وليتحدث. بروحكم أنتم تعرفون، أنتم أبناء المهاجرين والأنصار وتعرفون فضائل علي، أي واحد يعرف فضيلة لعلي يقوم يتكلم. قال فقام الناس فسردوا تلك المناقب، فقال عبد الله بن نافع الأزرق قال أنا أروي لهذه المناقب من هؤلاء، أنا أروى لهذه المناقب من هؤلاء، أعرف كل هالمناقب، مو يبي يشترى شيء جديد يعني. وإنما أحدث علي الكفر بعد تحكيمه الحكمين، يعني بعدين انحرف، احنا ما نقول انه ما عنده سابقة وتاريخ، هو أحدث الكفر بعد تحكيمه الحكمين، حتى انتهوا في المناقب إلى، هم قاعد يقولون المناقب، انتهوا في المناقب إلى حديث خيبر لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله كرارا غير فرار لا يرجع حتى يفتح الله على يده. فقال أبو جعفر شوف روعة الحوار، ما تقول في هذا الحديث؟ فقال هو حق لا شك فيه، ولكن أحدث الكفر بعده. فقال له أبو جعفر عليه السلام ثكلتك أمك، أخبرني عن الله عز وجل، أحب علي بن أبي طالب يوم أحبه وهو يعلم أنه يقتل أهل النهروان أم لم يعلم؟ شوف واضحة الفكرة الحين؟ قال ابن نافع أعد علي مرة ثانية، مو قادر يجمع يعني انصدم، أعد علي. فقال له أبو جعفر أخبرني عن الله جل ذكره، أحب علي بن أبي طالب يوم أحبه وهو يعلم أنه يقتل أهل النهروان أم لم يعلم؟ قال إن قلت لا كفرت. قال فقال قد علم، يعني عبد الله بن نافع قال بلى يعرف الله سبحانه وتعالى. قال فأحبه الله على أن يعمل بطاعته أو على أن يعمل بمعصيته؟ على أي أساس أحبه؟ قال على أن يعمل بطاعته. فقال له أبو جعفر قم مخصوما، قم خلاص انتهى النقاش. طيب صلوا على محمد وآل محمد. نتكلم عن إسقاط دولة عبد الله بن الزبير، هذه نقطة جدا مهمة جدا مهمة، لأن خلاص انتهت حقبة هذه الدولة التي نجح عبد الله بن الزبير في تأسيسها بعد فاجعة كربلاء، واستمرت 7 سنوات من 64 للهجرة إلى 73 للهجرة.
ما سمح له بالاستمرار في إقامة هذه الدولة موت يزيد والفوضى اللي صارت في الشام. لأن مات يزيد وصارت فوضى في الشام، من يخلف يزيد؟ صارت فوضى بين الفرع السفياني والأموي وكذا، وتحدث أنا عن هذا الموضوع، إلى أن استقر الأمر لعبد الملك بن مروان، إلى أن استعاد العراق من مصعب بن الزبير. هني بعد يتفرغ لعبد الله بن الزبير إلى أخيه. طبعا ليش كانت الدولة هذه شوكة في حلق عبد الملك بن مروان، دولة عبد الله بن الزبير؟ لأن في موسم الحج يتدفق في الحجاج من كل مكان إلى بيت الله الحرام، وهذا كان يصب لصالح عبد الله بن الزبير الذي كان يمارس دعاية مكثفة بين المسلمين الحجاج ضد حكم بني أمية. فايش سوى؟ شوف الصدمة، شوف شلون يتم تلاعب بالدين. كتب اليعقوبي: ومنع عبد الملك أهل الشام من الحج. منع عبد الملك بن مروان أهل الشام من الحج. ليش؟ وذلك أن ابن الزبير كان يأخذهم إذا حجوا بالبيعة، لما يروحون للحج يستفيد إنه ما تطلعون من الحج لما تبايعوني. فلما رأى عبد الملك ذلك منعهم من الخروج إلى مكة، فضج الناس وقالوا: تمنعنا من حج بيت الله الحرام وهو فرض من الله علينا. فقال لهم: هذا ابن شهاب الزهري، هذا عالم بني أمية في المدينة، يحدثكم أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام ومسجد بيت المقدس، وهو يقوم لكم مقام المسجد الحرام. ليش تحجون إلى بيت الله الحرام؟ تفضلوا عندكم بيت المقدس حجوا إليه. وهذه الصخرة، وهو يقوم لكم مقام المسجد الحرام، وهذه الصخرة التي يروى أن رسول الله صلى الله عليه وآله وضع قدمه عليها لما صعد إلى السماء، تقوم لكم مقام الكعبة. فبنى على الصخرة قبة، وعلق عليها ستور الديباج، وأقام لها سدنة، وأخذ الناس، شوف والله شيء يقشعر له البدن، وأخذ الناس بأن يطوفوا حولها كما يطوفون حول الكعبة، وأقام بذلك أيام بني أمية. يعني ظلوا هكذا إلى أن نجح في إسقاط دولة عبد الله بن الزبير. ويقول ابن كثير بأن عبد الله بن الزبير كان يستفيد من الموسم بأن كان يخطب في أيام منى وعرفة وأيام مقام الناس بمكة، وينال من عبد الملك ويذكر مساوئ بني أمية. بعد ابن تيمية ماذا يقول؟ يقول: لما تولى عبد الملك الشام ووقع بينه وبين ابن الزبير الفتنة، كان الناس يحجون فيجتمعون بابن الزبير، فأراد عبد الملك أن يصرف الناس عن ابن الزبير، فبنى القبة على الصخرة وكساها في الشتاء والصيف ليرغب الناس في زيارة بيت المقدس ويشتغلوا بذلك عن اجتماعهم بابن الزبير. إذن هذا مؤكد من ناحية تاريخية. يعني شوف إلى أي درجة مستعد خليفة المسلمين أن يمحق الدين، أن يدمر فريضة الحج، ويحرك الناس من بيت الله الحرام إلى بيت المقدس عشان يحجون هناك. ولذا هو اهتم كثيرا بعمارة بيت المقدس. وهني نقطة جدا مهمة، البعض يحاول أن يصطاد في الماء العكر، يقول: تفضلوا شوفوا أنتم الآن تتكلمون عن المسجد الأقصى وعن احتلال الكيان الصهيوني وكذا، ولا بد أن نحرر فلسطين، ما له داعي، يبقى هذا كل القداسة اللي سواها كلها عبد الملك بن مروان. يقول: لا، هذا خطأ. بيت المقدس هي أولى القبلتين، هذا أمر مؤكد بروايات المعتبرة عندنا، وهو مسرى النبي صلى الله عليه وآله. ولكن عبد الملك بن مروان حاول إساءة الاستفادة من هذا التقديس في صراعه السياسي مع عبد الله بن الزبير. لما شاف عبد الملك بن مروان أنه ما في مجال، لازم يسقط الدولة، وبعد ما نجح في قتل أخيه مصعب في العراق، وبعدما استعاد العراق بأسره صار بيد عبد الملك بن مروان، قال: الآن حان الوقت لتصفية ابن الزبير. فصارت تصفية مأساوية. بعث الحجاج
في جمادى الأولى سنة 72. تحرك الجيش، قوامه كان 2000 مقاتل، ولكن دعموا لاحقا بآلاف آخرين. نزل في الطائف، الجيش التف جنوبا وراح الطائف لتأمين معقل قريب وإضعاف أطراف مكة، وهو بالأساس بلدة الحجاج من ثقيف، هو من الطائف بالأساس. وفرض حصارا تاما على مكة في غرة ذي الحجة 72، غرة ذي الحجة في موسم الحج يعني. وضيق الخناق عليها ونصب المنجنيق على جبل أبي قبيس، وظل أشهر، الحصار ظل أشهر. ثم اقتحم بيت الله الحرام، وقتل عبد الله بن الزبير بعد قتال عنيف، وانتهت الخلافة الزبيرية. ثم صلب الحجاج الجثة منكسة في منطقة الحجون، منطقة الحجون اللي فيها قبر خديجة سلام الله عليها. هناك صلب عبد الله بن الزبير منكسا، حتى شفع فيها عبد الله بن عمر، توسط حتى يتم إنزال الجثة، وأنزلت لتدفن. وكأن كل من الطرفين لم يسمع قول الله عز وجل: والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ولكن الطرفين هتكوا بيت الله الحرام. الحصار كم امتد؟ 5 أشهر و17 ليلة. واستغرقت الحملة العسكرية من بداية خروجها من الشام إلى عودتها سنة كاملة تقريبا. الخطة الأموية كانت هكذا: تطويق مكة، ونزل الحجاج في أطرافها، وجعل يرسل السرايا لقتال أتباع ابن الزبير في منطقة عرفة. تخيل جبل عرفة يصير فيه قتال وسفك دماء. وكان يطلب المدد المستمر من عبد الملك بن مروان، وكان يرسل له المدد. وسيطروا قبل ذلك على المدينة المنورة حتى يقطع المدد على عبد الله بن الزبير، لا يأتيه المدد من المدينة. وبدأوا ينصبون 5 مناجيق على جبال مكة حتى يرمون الكعبة. 5 مناجيق ضخمة، أكبرها وأخطرها على جبل أبي قبيس. جبل أبي قبيس وين صاير؟ صوب الصفا. لما تشوف الصفا خلف الجبل هذا المرتفع، هذا جبل أبي قبيس. هناك كان في المنجنيق الكبير يعني ترمى في الكعبة بشكل متواصل. تضررت أجزاء من الكعبة جراء القصف، وتطايرت الحجارة في الحرم. وفرض حصار اقتصادي بحيث أن منع الميرة، المؤن، صار في نوع من الجوع، عطش، كان فقط يشربون من ماء زمزم، ما عندهم ماء غيره. وبدأوا الأتباع، وهذه نقطة جدا مهمة، بدأوا الأتباع، أتباع عبد الله بن الزبير، ينفضون عنه نتيجة الجوع والقصف المستمر. بدأ أتباع ابن الزبير بالانفضاض عنه وإعلان الاستسلام بعد أن أمنهم الحجاج. استسلموا 10,000 شخص، وكان من بينهم 2 من أبناء عبد الله بن الزبير، حمزة وخبيب، ولم يبقى منه معه إلا ثلة قليلة. وهذا بالضبط ما كان لا يريد الإمام الحسين سلام الله عليه أن يحصل في نهضته. كان لا يريد أن تتخلى الجماهير عنه في أحلك الظروف بعد أن تساق بأوهام غير واقعية. ولذا قال لهم في الطريق: من أحب منكم الانصراف فلينصرف، ليس عليه منا ذمام. لم يبقى مع عبد الله بن الزبير إلا قلة قليلة، حتى أبنائه تخلوا عنه، في حين أن الحسين سلام الله عليه بقي معه خير الأصحاب وخير الأهل. وحتى أنهم عرضوا الأمان على علي الأكبر، وشمر بن ذي الجوشن عرض الأمان على أبي الفضل العباس وإخوانه، وكان جوابهم: لعنك الله ولعن أمانك، لئن كنت خالنا أتؤمننا وابن رسول الله لا أمان له. قارن هذا الموقف الشريف العظيم مع موقف 2 من أبناء عبد الله بن الزبير اللي هو حمزة وخبيب، يتركون أبوهم ويدرون بأنهم راح يقتل. وفعلا قتل. ودخل عبد الله بن الزبير على أمه أسماء بنت أبي بكر، كانت عيوز كبيرة في العمر. استشارها: شو أسوي؟ أشوف خذلان الناس. قال لها: يا أمة، خذلني الناس حتى أهلي وولدي،
ولم يبق معي إلا اليسير، ومن لا دفع عنده أكثر من صبري ساعة من النهار، وقد أعطاني القوم ما أردت من الدنيا. يعني قاعد يعرضون علي الأمان، بإمكاني إذا أستسلم خلاص ما أقتل، فما رأيك؟ فقالت له كلمتها المشهورة في التاريخ: يا بني، إن كنت تعلم أنك على حق وتدعو إلى حق فامضي عليه، وإن كنت إنما أردت الدنيا فلبئس العبد أنت. فقال لها: إني أخاف أن يمثلوا بي. شوف، كان يدري إن ماذا يفعلون بالخصوم السياسيين. إني أخاف أن يمثلوا بي. فقالت: يا بني، إن الشاة لا تألم السلخ بعد الذبح. فخرج ابن الزبير وقاتل حتى أصيب بحجر من جنيق، فدخل شعبا من الشعاب يستدمي، فدخلوا عليه وقتلوه في 17 جمادى الآخرة سنة 73 للهجرة. ليش أنا أقول 17 جمادى الآخرة سنة 73 للهجرة؟ لأن قارنه، لهذا يقارن ب10 محرم سنة 21 سنة 61 للهجرة. شوف شلون هذا التاريخ خالد. هذا اليوم خالد، صح ولا لا؟ في أحد من المسلمين ما يعرف 10 محرم؟ ولكن من المسلمين يعرف 17 جمادى الآخرة؟ خلاص نسي في التاريخ. من اليوم يتذكر عبد الله بن الزبير الذي كان ينافس الحسين عليه السلام؟ من؟ لاحظ واختم هنا بهذه النقطة. لما أراد الحسين عليه السلام الخروج وصار حوار بين الحسين وعبد الله بن الزبير، ماذا قال الحسين عليه السلام لعبد الله بن الزبير؟ لأن كان عبد الله بن الزبير يقول له: إن شئت أن تقيم أقمت، فوليت هذا الأمر، فآزرناك وساعدناك ونصحنا لك وبايعناك. فقال له الحسين عليه السلام: إن أبي حدثني أن بها كبشا يستحل حرمتها، فما أحب أن أكون أنا ذلك الكبش. ولكن ما لقطها عبد الله بن الزبير، ما لقطها. يقصده هو، الإمام الحسين يقصده هو، أنك أنت الكبش الذي سوف تستحل حرمة بيت الله الحرام، تتحصن فيه. أنا لا، بالنسبة إلي كل ما أبتعد شبر، كل ما أبتعد متر، أكثر مسافة أبعد، يكون أفضل عن بيت الله الحرام، احتراما لحرمة هذا المكان المقدس. شوفوا، أنا طولت وايد وأريد أن أختم، بس شوفوا الآن ترى حراك عبد الله الزبير كان موازي لحراك الإمام الحسين. هذا تحدثت عنه من أحداث واقعة كربلاء. ترى طلع عبد الله بن الزبير من المدينة، لأن نفس الشيء مثل ما هدد الحسين بالبيعة، إما تبايع يزيد أو تقتل، هكذا هدد عبد الله بن الزبير. عبد الله بن الزبير طلع من المدينة قبل الحسين بليلة أو ليلتين، وصار عنده حراك موازي لحراك الحسين عليه السلام. ولكن شوف نهضة الحسين كيف صارت خالدة، عظيمة، متأججة حتى اليوم في القلوب والعقول. وشوف ذاك الحراك من يذكره؟ انتهى عبد الله بن الزبير، ما حد يذكره. هذا درس عظيم، ان الشيء اذا الانسان قام لله عز وجل، الله سبحانه وتعالى يتكفل بان ينمي هذه الكلمة وهذه الدماء الزاكية التي أريقت في كربلاء، ينميها، يجعلها عظيمة وخالدة في التاريخ. أكتفي بهذا القدر إن شاء الله. ابتداء من ليلة غد سوف أبدأ بأهم محور، هو المحور الرابع، اللي هو معالم إمامة الإمام الباقر عليه السلام. من الحين ورايح بعد خلص لآخر الدورة كل كلامنا راح يكون على الإمام الباقر، ماذا فعل الإمام الباقر وكيف وضع النقاط على الحروف. أسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل أعمالنا وأعمالكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.